هذا ونبارتاجي لكم الإكران. باهي هذا هو. أطون المونيا تحبه وما تزوم. اوكي امس قرينا الوايل نو. اي ولا امس صارت لنا بروبليم في الكونتينيو البريك. دونك فهمناها وقتاش نستعملوها. البريك نستعملوها اذا كان حطيت كلمه بريك دونك كمشوص الكونديسيون هذيك سي فيني وفات اللوب يخرج منها كومبليتمون. باغ كونطخ بالنسبه للكونتينيو كيف الكا هذه متاعنا احنا مش تقول وايل الاي الفالور متاع الاي هذايا inférieur différent de 5 ولهنا عطيتو كونديسيون بيان ديفيني. هو نورمالمون اذا كان نحيو هذا نحسبو كان مش موجود اشاك فوا مش يدخل 0 elle est différente de 5 كونديسيون صحيحه باش يجي الاي مش يعطيها اي بلس 1 دونك مش اللي فيها الفالور 1 بعد مش يكتب لك ايكو iteration نيميرو 1 ويرجع من جديد 2 انسي دي سويت لين يوصل توصل لهنا الاي يدخل بالاي كات. مش عمل لك الافيشاج نتاع الكات من بعد نو مش تدخل الاي 4 لهنا دونك الاي لهنا مش يولي فيها 4 بلس 1 5 دونك مش هيفيشي لك iteration نيميرو 5. باغ كونطخ انا قلت لك بنحب في ليتيراسيون نيميرو 2 ما يفيشيهاش ما يعمليش الاكزيكيسيون تاع الايكو هذيك. جيت لهنا قلت له اذا كان الاي اتيغال 2 هذه هي. اذا كان الكونديسيون هذه فيريفيي مش تقول له then continue. ça veut dire quoi continue هي العكس نتاع البريك. لو كان جات لهنا عندنا بريك كي نوصل الكونديسيون هذه نخرج من البوكل كومبليتمون. alors que continue c'est presque l'opposé نتاعها. لهنا كي تجي الاي تولي ايغال ا 2 مش تقول له كونتينيو دونك ما عادش مش يعمل ليكزيكسيون نتاع الريست دو نوت بوكل. باغ كونطخ مش عاود يرجع من جديد. دونك لهنا وقتاش مش يرجع لهذه كان نعملو اناليز بتيتاتي كيف مش يعمل لافيشاج الاي تدخل بزيرو 0 نوت ايغال 5 دونك مش يكتب لنا بون اي 0 not égal à 5 c'est vrai. I مش اللي فيه i plus 1 donc 1. est-ce que i est égal à 2 non donc مش هعمل لك iteration بتاع 2 iteration number 2 بعد مش عاود يدخل من جديد. i قداش ولا فيها 1 différent de 5 c'est vrai. i مش يجي لهنا فيها i plus 1 donc 1 plus 1 2 مش يجي الكونديسيون هذه تولي 2 est égal à 2 oui c'est vrai في الكا هذه كونديسيون فري. الوقت هذاك مش يجي الكونتينيو دونك ما عادش مش يعمل لك هذه iteration نيميرو 2 ما عادش مش يفيشها. باغ كونطخ مش يعاود يدخل من جديد للوايل. الوايل cette fois-ci الاي فيها 2 est-ce qu'elle est not égale à 5 ok c'est vrai دونك يجي لهنا الاي مش يحط فيها i plus 1 دونك 2 plus 1 اللي هي 3. ترجع مرة أخرى لهنا مش كومباري اسكو 3 est égal à 2 non دونك ما يدخلش في البارتي هذه مش هيفيشي لك iteration نيميرو 3 et ainsi de suite ديما يبوكلي. دونك البلوز امبورطون في الكا هذه الكونتينيو لازمكم تعرفوها اللي هي تتعمل وقت لا تحب سوا ديزون كانك مش تقفز ايتاب مش تذب ايتاب tu veux ignorer une étape bien précise. اوكي دونك هذا كان مش نعملو الوايل 1 وايل 1 دوت sh. اوكي vous voyez دونك لهنا عمل لي ليتيراسيون تاع ال 1 ال 2 il a ignoré على خاطر رجع من هنا من جديد للوايل مشي تستي وبعد عمل لك الافيشاج نتاع 3 4 5. لحظة هنا اوكي بون بالنسبة للوايل هذه اون تيرميني. هذا هو السنتكس نتاعها ديما تذكروه. عندك الوايل condition ou bien conditions على خاطر هنا تنجم الوايل تكون فيه une autre version
des autres conditions. par exemple مانيش عارف يعني مش تعطيه هيك لهنا var اسمه ديما بين parenthèse est égal test par exemple. دونك في الكا هذه ما يدخل في البوكل وايل ديما كان ما يعمل لي دو فيريفيكاسيون. هذا اول فيريفيكاسيون الاي لازمها نوت ايجال لي 5 ولازم الفار هذه تيجال لا تيست. كان نعمل اكزيكيوشن بور لانستون مش يفيشي لي حتى شيء pour la simple raison الفار ça n'existe pas déjà. وحتى كان مش نعمل هنا var est égal هيك vide ونعمل exécution encore une fois ça va me donner rien du tout على خاطر بالنسبة لي الvar n'est pas égal à test. donc لهنا كان مش نحطها test الوقت هذا كان مش يخدم الخدمة comme il faut. اوكي دونك اون فوا مش تحط الوايل هذوما انديبوندامون تحط كونديسيون 2 3 10 6 سيت فو دو فوار من بعد دو تحط التريتمون نتاعك هذايا كامل. اون فوا كملت البوكل نتاعك تكتب لهم دان. اوكي ما فيها حتى شيء صعيب بالنسبه لي راهو مو الوايل ان بو دو لوجيك et tout ira bien ان شاء الله. اوكي باهي اليوم مش نقراو استيدك اللوت بوكل اللي هي البوكل فور. واي انسان خادم الانفورماتيك راهم هذوما دي بوكل معناها بازيك اللي موجودين بارتو. فما الحاجه برك اللي ماهيش البوكل اللي ماهيش موجوده في الباش كيف اللغات الاخرين. فما هذه فما وايل دو فما دي لونغاج دي بروغراماسيون يخدموا دو وايل. في الباش ما فماش دو وايل. اوكي دونك تاو خلينا نخدمو سيدك يعني عندي خدمها فور لوب. دونك تاو نخدمها لهنا لوب training .sh. باهي هذه هي. خلينا نسرق كالعادة. باهي الفور هذه كما قلت لكم امس نستعملوها الفور كي تبدا عندك نومبر ديتيراسيون بريفيزيبل. تعرف بلوز مو قاش مرة مش تعمل الاكزيكيوشن نتاعك. باغ اكزومبل نقول لك اسمع نحب نافيشي ان ميساج في التكست نتاعي ان ميساج على الكونسول نتاعي 5 فوا 10 فوا 100 فوا. في الكا هذه نستعملو الفور. اوكي هذه دو فاسون جينيرال مي ماهيش هذه هي الفاسون الوحيدة. الفور انا نراها اسهل برشا من الوايل على خاطر هي البلوز يوتيليزي بارتو. والفور عندها جو بونس دو نو 3 فورم دو بريزونطاسيون. اول واحدة اللي هي كي مش تبدا عندك كانه عبارة كانه تابلو. دونك عندك الفور par exemple item in ولا for name in وتعطيه list نتاع دي names. par exemple عبد الله مريم رحاب وسليم. الليسته سي با نوميناتيف. دونك دو شنو تحب تعمل لهم هذوما. par exemple echo I like this name وتعطيه هاك الفاريابل نتاعك كلها سميتها. هذه تقولوا دان. هذه هي الفورمة نتاعنا. دونك فور مش تعطيه نون فاريابل اللي انت تسميه. ان مش تعطيه ليست هكا ديما يلقاهم سيباري باغ ان اسباس. ومن بعد مش تعطيه يعني مش تعطيه شنو التريتمون اللي تحب تعمله بالضبط على الليستة هذه. اوكي دونك راح نجربو نعملو الاكزيكيوشن نتاعها. بعد كل شيء سيت ان سكريبت ما كانش موجود دونك لازمني نعطيه tous les droits et من بعد
اوكي. دونك هذه اذا كان عندك اون ليست بريديفيني، ولهنا الليستا عملت لها الديكلاراسيون نتاعك ديريكت في الفور، خاطر دي فوا تنجم تعمل لها ديكلاراسيون قبل. اوكي، هذه اول فورما. فما ثاني فورما اللي هي كيفاش معناها كي مش تولي تخدم بدي نيميريك، فما ديزيتيراسيون تصير عليهم، نجم تعمل هيك الفور الاي هو الكونتور نتاعنا ان cette fois-ci. Bon, c'est pas cette fois-ci كيف الاخرى بالضبط، mais cette fois-ci البريزونطاسيون نتاعهم كيفاش باش تكون ديفيرون على الاخرى فيو اللي هما دي نيميريك. باش تقول له اسمع نحب البلاج من 1 ل 5 باغ اكزومبل، ولا من 1 ل 10. عليه نحطو من 1 ل 10، تحط هذوما كيرلي بريسز، ما نعرفش اسميهم بالفرنسي شنو. تعطي الفالور انيسيال نتاعك، تقول له 1 2 بوين الفالور فينال نتاعك، باغ اكزومبل نحطو 5. اوكي، دونك لهنا في الكونديسيون هذيا مش تعمل لي دو. شنو مش تعمل لي بالضبط؟ باغ اكزومبل مش تقول له ايكو نفس الشيء iteration number. لهنا تعطيه الفاريابل نتاعك، في الكا هذايا مسمينه اي ما عادش ايتم. ولهنا مش تحط ده، نعملو exécution encore une fois. très bien. هذا الفاريابل سي تو تافي نورمال اللي هنا مشى فيه الشي اللي حتى شيء، خاطر كانت الاي ماجيسكول الوغ اني نسميها الاي مينيسكول لهنا. دونك هنا نسميها اي مينيسكول اي اون اي بون. اوكي، هي دونك مريقلة البارتي متاعنا. لهنا ترى خلينا ندخلو السيدك البرانسيب نتاع الكونتينيو والبريك. دونك لهنا مش تقولوا if دولار e equal لل 3 par exemple, then continue في اوكي. دونك لهنا هانكم شفتوا التروا ما عادش موجوده بالضبط، ما عادش موجوده اصلا. اوكي، فما زاد حتى كان مش ندخلوا البريك، اقدر نعملوا بوكل اخرى في البريك if الاي هذه equal دونك مثلا نخدم بالنيميريك equal to 5 par exemple. في الكا هذه اعمل لي بريك then في دونك تاو في الافيشاج هذيك مش عمل لي. هاي عندكم الشيء هذا نستنى فيكم في الكومنتير في بالكونديسيون هذه البوكل هذه تاو شنو مش تعمل الافيشاج شنو ما العدد. بون خلينا نعمل طلع عليكم. اوكي تري بيان. بون امونيا غالطة رحاب صحيح. هذيك مش نعملوها. ظهر لي حتى رحاب غلطة ولا اني غلطة. انتروكات وي رحاب غلطة. دونك جوست ناقصكم شوية كونسنتراسيون، مش ضايعين راح. حتى بالنسبة متأكد بالنسبة للآخرين راهم جوست حشموا باش يكتبوا في الكلافي وكاهو. اوكي باهي، هذه الفورما الثانية. عندنا فورما أخرى اللي هي أي إنسان جاي من أي لونجاج بروغراماسيون مش تلقاها ساهل على الآخر ليه، اللي هي تنحطها هي نحطها أول واحدة. أوصل هذه طب باش نحطها في الكومنتير list
items هذه number range هذه number range، وعنا هذه الفورمات الأخرى بالكل اللي هي أسهل واحدة. شو اسمها يا ربي؟ سي ستايل، وي هيك الفورمات متاع اللونجاج سي. دونك عندك for initialization point virgule espace، مش تعطيه التيست متاعك فيرجول point virgule بلوتو، مش تعطيه هذه step. هذه الفورمات. دونك هذا نحط لهنا ان كومنتير، وهذه تخدم زادا كان على لي نومبر. دونك for i est égal à 0, i inférieur ou égal par exemple les 5, i plus plus. اوكي هذه شنو باش نعملو؟ دو نفس السنتكس بالاخر تنحطو دان ديريكت، ولهنا التريتمون متاعي مش تعمل لي بار اكزامبل ايكو والفاريابل متاعي لهنا هو دولار اي. اوكي بعد هذه يخدم باش نعمل اكزيت باش ما يكملليش الاخرين، جوست باش نتستي الكود متاعي الاول. دونك فوالا في الكا هذه اعمل لك لافيشاج نتاع الزيرو و 5 بور لا سامبل ريزون على خاطر بديت من زيرو سي فغي، وفي 5 ما كانتش معناها كومباريزون ستريكت، كانت انفيريور او ايغال. دونك اذا كانت تحب تافيشي سولمون 5 بارامتر، يا هذه تبداها بالان، الوقت هذاك الزيرو مش تتنحى، يا تخليها بالزيرو مي سيت فواسي معاش تولي انفيريور او ايغال، تولي ستريكتومون انفيريور باش الكات يولي اخر فاريابل، اخر فالور افيشي عندنا في التابلو نتاعو. اوكي هذا ما سون لي باز دو بروغراماسيون، مانيش باش ندخلو فيهم برشا. اوكي باهي جو مي سوفيان فما حكايه اخرى زاده. شفتوا لهنا ليتاب نتاعنا اي بلس بلس، هذه كانك ليتيراسيون الانكريمونطاسيون باش تصير ديما بلس 1 بلس 1 بلس 1 سي سويت. فما هذه نفس الفازه تنجم تعملها لهنا، خاطر لهنا بار ديفو ستيب نتاعنا هي 1. هاكم كان شفتوا فيني بيزار. نحيت هني اوكي في الكام تاعي هذه خلينا نكتب ربي ايكو هاي. دونك في هذه الخدمة متاعنا قلنا 1 2 4، مش نفسخهم هذوما جوست طومبوريرمون، هاكا نرجع لهم من بعد، ولا نقولكم كيفاش هذا نحطهم في بوك الاخرى وحدهم. البوكل متاعنا هذه نحطها ديما الافيشاج متاعها يصير ما بين لي دو. اوكي دونك في الكا هذه
هاني نحيا الاسباس هذا في كل راني منحبوش الحاجات الزايدة. اوني داكور. iteration number. اوكي لا توا كي نعملو execution. هذا هو البلوك متاعي اللي حاجتي بيه ليتيراسيون من 1 ل 5. كان شفتو ستيب متاعي بار ديفو هي 1. دونك 1 بلس 1 2 بلس 1 3 et ainsi de suite اللي توصل للاخر الفاريابل متاعك اللي هو انكلو. كان نحبو بار اكزامبل نحب اني نعطيه الستيب متاعي بار اكزامبل 2. دونك الاولى 1 بعد بلس 2 3 بلس 2 تطلع 5 يفيشي لي كان 1 3 5. لهنا تعطيه 2 بوان تولي 2. دونك هذيك كيفاش مش تولي كيف اكل سي سي ستايل بالضبط. هذا عطيته اول فاريابل الانيسياليزاسيون كان مش انيسياليزاسيون ستارت الفان ستيب. مي في الكا هذه ما عندناش كونديسيون دونك مش يعملهم التريتمون كل على بعض. اذا كانت تحب تدخل بعد كونديسيون لازم تدخلها في البلوك نتاعك لهنا في الدو. بار اكزومبل جو سي با اذا كانت تحب كي يبدا 3 تقولوا بار اكزومبل افيشي لي اي حكايه. اوكي دونك لهنا خلينا نجربوها باش نشوفوها كيفاش تخدم بالضبط. فوالا هذه 1 3 5 بار اكزومبل نحب من 1 لل 100 étape de 5 mais cette fois-ci يخسر نعملها من 0 ل 100 من 0 مش 10. دونك لهنا مش نمشي لك ديما بإتيراسيون دو 5 0 بلس 5 5 5 بلس 5 10 بلس 5 15 بلس 5 20 25 et ainsi de suite لين يوصل للفالور متاعو الاخراني بالكل اللي هو 100. اوكي هذه السبيسيفيسيتي متاعها هذه ما تخدم كان طبعا نحط لكم هنا في كومنت لازم الباش فيرسيون 4 باش تكون الفيرسيون متاعو سوبيريور او ايغال للفي 4. كيفاش تعرف الفيرسيون متاع الباش متاعك؟ نجم تكتب لهنا باش فيرجن جو بونس ولا باش موان فيرجن. وي فوالا موان فيرجن وي يعني في الكلام تاعي هي 5017. دو توت فاسون بالنسبه ليك انت اذا كان انا انستاليت اخر فيرسيون متاع لينكس متاع اوبونتو بار ديفو مش تلقى هالشيء هذا. مي جوست كوم ريمارك اذا كانك تخدم في باش انفيريور للفيرسيون 4 هذه ماهيش سيبورتي. اوكي باهي بالنسبه للفور ما فيهاش حاجه اخرى. هذوما يعني ديما نستعمل فيهم دي زيكزامبل بساط على الاخر. مي اي حاجه تنجم تفكر فيها مش تعمل كرياسيون اي كوموند تنجم تحطها لهنا. علي اخزر هانا مش نخدمو في الكا هذه مش من 0 ل 100 خليها ل 10 باش يعمل لي سولمون افيشاج نتاع 3. مي سيت فواسي مش نقولو اسمعني ام كبيرة فولدر لوب فولدر عليه فولدر فور لوب وتعطيه هذه الاي متاعنا. اوكي اوكي سيت فواسي هنا عمل لي لافيشاج متاع هذا من اثنين وما فما حتى شيء ما بيناتهم على خاطر سي توتا في نورمال. اللام كدير ماهيش فيربوز معناها تعطيها تقول لها اصنع لي دايركتوري مش اصنعه لك ديريكت. توا لهنا كان نعملو ال جراب سميتهم شنو فولدر استريسك. اوكي دونك لهنا شنو عمل لي بالضبط؟ عندي نعملو ال
تلقاهم هنا. فوالا هو دونك الفولدر الاول اللي هو 0 من بعد بلس 5 تطلع 5 من بعد بلس 5 تطلع 10. اوكي. خلينا نفسخ. اوكي. بالنسبة للفور هذه هي حكايتها معنا. حتى معنا حاجة أخرى مش نزيدوها. عبد الله، وي. نجم نعملوا كالعادة معناتها دو فور فاست بعضهم بالنسبة اي للفورمات وي وي نتاع لي الباك. فور امبريكي تو سكي سوبورتي في اللونجاج الاخرين سوبورتي في الباش زادا. اذا كان عندك اوكي. تريتمون تري كومبليكي مش تعمل فور فوست فور بيان ايفيدامون تنجم تعملها. اوكي. باهي. باغي بالنسبة للزيف امبريكي سي بوسيبل. بالنسبة لي وايل امبريكي سي بوسيبل اوسي. اوكي. دونك شنو عندنا اخر؟ بون توا لهنا اون باس لحاجة اخرى. عندنا فما كوموند تري تري اوتيل ولازمكم تعرفوا لي باز نتاعها اللي هي الاوك ا دبليو كا. هذه كوموند انستالي بار ديفو على لي سيستم الكل، وهذه ترجع لك مش تولي تخدم. شفتوها هذه بار اكزومبل الاوتبوت هذه مش تولي تقسمها لك بار كولون. هذا الكولون الاول، هذا الكولون الثاني، الثالث اي انسي سويت. اوكي. خاطر بور لانستون ما عندنا حتى كوموند بار ديفو تاخد منا الخدمه. سامحوني بربي لحظه نكسبتي. خاطر بور لانستون ما عندنا حتى كوموند مش ترجع لي بار اكزومبل مش نعطيها الليني، مش نعطيها الكوموند هذه الاوتبوت هذه مش نقولها بار اكزومبل رجع لي الليني هذه نتاع التايم نتاع الفيشي. لازمك تعمل باك الكات مي سي با تري افيكاس الكات والسنتكس نتاعها ان بو لون. اوكي. باهي. فما عنا الكوموند هذه قلت لكم اوك. خلينا نخدمها على الاكران على الترمينال بتاعي تكون اسهل واكبر. خلينا نكبروا الكتيبة. اوكي. دونك هذا بار اكزومبل اذا كان مش نعمل لحظة خلينا نحط الكور قدامي. باهي. لهنا كان مش نعمل لهنا الاوتبوت نتاع الالال مش يعطيني هذا من الكل. يعني سيدي تو نجي مش نقول لكم اسمع رجعوا لي سولمون لي بيرميسيون تاع كل فيشي. لهنا كيفاش مش تعمل ال هذه مش تعطيك الاوتبوت كالعادة. الاوتبوت هذه مش تولي انبوت نتاع كوموند اخرى دونك مش نستعمل البايب ومش تقول له هذه بار اكزومبل اوك هيك السنتكس نتاعها تكتب ومن بعد مش تحل هنا تو كيرل بريسز مش تسكرهم وفي وسطهم مش تكتب print. لهنا مش تحط دولار ولهنا النيميرو دو شون. النيميرو دو شون كيفاش مش تقسمهم الكوموند نتاعنا هي بار ديفو السيباراتور نتاعهم مش يكون اسباس ولا تاب تابيلاسيون هذيك. دونك مش تجي مش تلقى هذا اول كولون هذا كامل بارتي هذه كامل اول كولون هذا ثاني كولون ثالث كولون رابع كولون اي انسي دو سويت لين توصل للاخر بالكل. لهنا خلينا نعملو الاكزيكيوشن تاعها. هاو نرجع لي كان هذيك بون توتال لهنا زاد افيشي عمل الافيشاج نتاعها على خاطر اني ls و l وي توتال لا وي فوت دو ما بار. دونك عمل لك الافيشاج نتاعها مي عطاني هذا هو البليز امبورطون اني حاجتي كان بلي دغوا. توا كان نتعدى بار اكزومبل نحب نشوف ان التاي نتاع كل فيشي التاي هو هذا. دونك 1 2 3 4 et 5 c'est le cinquième valeur. donc لهنا cinquième colonne plutôt. لهنا يمشي يرجع لك لي تايم تاعنا الكل. اوكي. لهنا شنو هي السنتكس نتاعها؟ عندك الاوك هذه دونك لهنا عندنا print كان مستعمل للدولار 1 مش يعطيك اول كولون كولون 2
كولون 5 اذا كان اكزيست بيان ايفيدامون. توا فما حاجه بارتيكولير، اذا كان تحب تفيشي ديريكت اخر كولون، مش تقعد تركز انت مش نخدم الان 2 ونشوف كل مره شنو يرجع لي. كان تحب تقول له اخر فالور، اخر كولون بليتو سامحوني، هو ان اف. بون على او هذيك عطاه الله. وي ان اف شعطيك لي نون دو فيشي متاعك، خاطر احنا كان نشوفو ls ال هذه هي هون يبدأ بالفايل 1 جوسكا tp.sh، من الفايل 1 لحد tp.sh. لهنا في الليني هذه اختارلك 2020 باغ ديفو، مي انت توت فاسون بعد تنجم تعمل البارس متاعك، تنجم هذه 2020 تينيوغي. اوكي. فما عنا حاجة اخرى، كيف ما شفنا بكري نعملو هذوما نتاع ال1 و 2 وكذا، كان لاحظت نبدا بال1 على خاطر الزيرو سي سبيسيفيك. الزيرو هو مش يرجع لك الليني كامله تو كور. اوكي. توا تنجم تعمل دي كومبينيزون متاعهم، وديما قبل ما تعمل كومبينيزون الاوك ما تنجمش تكون هي معناها ديما تاخذ الاوتبوت من الكوموند اللي قبلها. تنجم ديريكت تعمل اكزيكيسيون تاع الاوك. هذه باش تقول له print par exemple $2 من par exemple اعطيني فيشي my IP هذه. سامحوني فيني هو اوك من الفيشي اللي اسمها my ip.txt. اوكي. هذه كان نسيتو شنو الكونتنيو متاعها. هذه وقتها في التي بي قلت لكم رجعوا لي لادريس اي بي متاع الشون تاعي هو. تو هذا هو الكونتنيو متاع الفيشي. نحب نرجع دوزيام كولون، اي بان دوزيام كولون تو مش يرجع لي كان لادريس اي بي متاعي هو. نفس الشيء كان تحب ترجع اخر فالور اللي هو مش يكون برودكاست متاعنا. اخر فالور شنو قلنا ان اف، مش رجع لي اخر فالور. كان مش نحط الزيرو مش يعطيني الليني متاعي كامله. باهي كيف ما قلت لكم لهنا بالنسبه للاوك تاخذ بار ديفو لي سيباراتور اللي هما الاسباس والدياز. مي دي فوا انت تحب تعمل سيباراتور نتاعك اخر. بار اكزومبل لو مش نخدمو على الفيشي هذه كات او تي سي فما حكايه هذا نو بيزار او تي سي اس دبليو دي. اوكي. الفيشي هذه سي فيشي سيستم مش تلقى فيه تو لي زوتيزاتور نتاعك ainsi que bon نسيت السينيفيكاسيون تاعهم. هذه يظهر لي الاكس هذا معناها اليوتيزاتور اللي اكتيف سون يو اي دي سون جروب يو اي دي. هذه اذا كان مش تعمل كومنتير عليه. هذا الهوم دايركتوري نتاعو، وهذا الباش نتاعو الشيل نتاعو بار ديفو. دونك احنا سيبوزون نحب توا نبارسي الفيشي هذه متبقينا ما عادش هذا كان مش نستعمل اوك بالسيباراتور نتاعها بار ديفو مش يطلع لي حتى شيء، خاطر لهنا ما عندي حتى اسباس في حتى لين. دونك لهنا نحب نخدم يعني بار اكزومبل السيباراتور نتاعي هو هذا دو بوين. كي تحب تعمل السيباراتور نتاعك دو بوين مش تولي ديجا اول شيء مش نخدموها الان هذاك اول كولون ديما انديبوندامون بالموجود. اول كولون هو مش يبدالك من اول ليني متاعنا. بار اكزومبل مش نعمل هذه كات اوك print $1. نو سامحوني
هذه دولار وان. اي دولار وان بالنسبة لي هو بكلها خاطر ما عنده حتى اسباس. مي سيت فوسي كيف ما قلنا مش نعملو السيباراتور متاعي مش يولي لي دو بوان. دونك كي تحب تحط سيباراتور انتي مش تفورسيه مش تولي موان اف مش تعطيه شنو السيباراتور متاعك دو بوان. لهنا مش تعطيه الكوموند متاعنا مش تولي هيك. دونك لهنا رجعت تو لي زوتيليزاتور اللي موجودين على السيستم متاعي. تو ديجا كان شفتو اني كونكتي باليوتيليزاتور عبدو اللي هو هذا. فما دي زوتيليزاتور سيستم اللي عمرك ما مش تخدم بيهم. هذوما السيستم يستعمل فيهم باش يعمل البوت باش يعمل بامال دو شوز. هاو بار اكزومبل هذا سي ان يوتيليزاتور تبع الكارت جرافيك متاعي. هذا متاع الكونيكسيون اس اس هاش. هذا كلامام سي ان انتي فيروس. هذوما كلهم دي زوتيليزاتور اني زيتهم. بون هذا دبليو داتا. هذا بالنسبة للكونيكسيون ويب. هذا بالنسبة لان اف اس. بون حاجة دي سي ان بو افونسي. مي توا خلينا نرجعوا بالله نعمل الافيشاج نتاع الفيشي هذه كاملة. نحب توا نفيشي هيك بالفورما هذه بار اكزامبل اخر ليني هذيك user 3 has his home directory وتعطيه هذه. نحبها حاجة من هذه. نحط لهنا كمان. دونك لهنا كيف مش نعملها بالضبط مش تنجم تعمل. احنا بكري كي حطينا فيني هذه كي حطيت الفورما هذه مش يعطيني ديما مش ياخذ هذا سيباراتور. دونك اول فيلد هو اول واحد هو اليوتيليزاتور اللوجين نتاعو. دونك لهنا في وسط البرينت elle supporte les commandes quoi. دونك print 1 لهنا ما بين entre parenthèses مش نحطو التكست متاعنا لهنا نحط سباس باش ما تكونش ليه has his home directory لهنا باش تعطيه الدولار. ما الدولار سيت فوسي متاع انا شون اذا كان هذا 1 هذا 2 هذا 3 هذا 4 هذا 5 même il est vide donc 6 دولار 6. دونك هنا يعطيك كل شيء شنو عنده بالضبط. هذا ما اليوتيليزاتور اللي نسمعوه ما احنا ديما مش تلقاهم على الهوم. كان لاحظتوا هاو عنا عبدو زينب انسيبل توتو et ainsi de suite. par contre الاخرين الهوم متاعهم سي ان بو سبيسيفيك. bien évidemment كل يوتيليزاتور فين بالضبط. باهي نحب توا نفيشي بخلاف هذوما. خليني نرجع نفيشي كاملة ونحب نكتب كيف ما عملت بكري مثلا user 3 has his home directory on tatata and his default shell is في الكا هذه on instance بين باش. دونك مش تكون نفس الكوموند مش نرجع مش نزيد فيها حاجة أخرى and his default shell is هنا مش تقول له دولار NF. اوكي دونك هذه هي has his home directory مش عطيك الهوم directory من بعد and his default شبيني كتبها هكاكا. بون default ناقصة الأو shell is bin bash. هذه هي حكاية الأوك وهذه نستعملوها برشا. فما حاجة أخرى الأوك نجم تعملها لنا اللي هي تعمل لك السبستيشن substitution. دونك مش تعمل remplacement متاع عن une chaîne de caractères. par exemple هنا مش نعمل لفظ echo seulement hello everyone. هذه سي تري سامبل كوموند مش تخدم لك الافيشاج متاعها نفس الحاجة everyone غلطة. دونك توا نحب نعوض everyone بحاجة أخرى. par exemple hello مريم
نجم تعطي هذية تقول لها اسمع انت بربي اتعدى للأوك نفس الفورمات ديما. لهنا شو مش تقول لها؟ مش تقول لها لهنا كان لاحظتوا ديما السيباراتور متاعي هو اسباس ولا تاب. دونك في هذا بريمير شون هذا دوزيام شون. انت لهنا تجي مش تقول لها اسمع الدوزيام شون هذايا بربي بدلهولي متاع ماري. ومن بعد شنو مش تقول له؟ مش تقول له print print $0 كان تتذكروا هي كل شيء. دونك هذه طبعا مش تولي مش يخدم لي الخدمة، مش يجي الدوزيام شون مش يبدلو بمريم، من بعد مش يشيلك الليني كامل وتطلع لك المساج الجديد. اوكي يا جماعة، هذه الاوك. فما رومبلاسمون نجمو نخدموهم كوموند اخرى، مي ان شاء الله المرة الجاية نفهمها لكم. اسمها سيد. السيد هذه سي ان بو افونسي سورتو في المانيبيولاسيون تاع لي شين دو كاركتير و لي فيشي. باغ كونطخ الاوك نجمو نستعملوها على كل شيء. جوست في الرومبلاسمون السيد الي بلو بيرفورمونت. اوكي باهي. توا خاطر اخزر معاش عندي برشا وقت لازمني نخرج. بقينا فما كوموند اخرى لازمنا نعرفوها، اللي هذه تشوف بها الشارج نتاع البيسي نتاعك. est-ce qu'il consomme beaucoup de RAM, est-ce qu'il consomme beaucoup de CPU، شنو هما لي بروسيس اللي قاعدين يخدموا، قداش الكونسوماسيون نتاعهم. فما هذه الكوموند زاده ناتيف موجوده بارتو على لي سيستيم لينكس الكل بار ديفو. دونك الكوموند اسمها توب. il suffit تعطي توب يعطيك هذه بون تشبه شويه لك تتفرج عليهم في الافلام، مي هتنفسروها بشوي شنو تعطي هذه بالضبط. دونك هذه مش تعطيك الوقت up to days. هذه شنو يقصد بها بالضبط؟ معناها السيستم متاعي عنده 2 جور من اخر مرة عمل ريبوت. عندي ان سول utilisateur كونكتي. اللود افريج هذا متاع dernière minute، قداش كي يبدا فما بروسيس يحب يستعمل السي بي يو قداش يستنى بالضبط. هذه pour une minute 5 minutes، هذه 15 minutes. هذه جينيرالمون لازمها ديما تكون على قد النمبر دي سي بي يو اللي عندك. يعني عندي 4 سي بي يو دونك لي دو سافا، مي دي فوا كي يبدا البي سي تري لوغ كان تجي تشوف هذه في اللود افريج هذا تلقاها 10 15 20 انسي دو سويت. هذوما لي تاسك بون مش عندنا فيهم مش حاجه كبيره. فما هذه تعطيك الرام نتاعك. يعني عندي 32 جيجا في التوتال، دونك قال لي عندك 17 جيجا 500 فري. البقيه بيان ايفيدامون كلهم يوتيليزي 7 جيجا يوتيليزي. بالنسبه للسواب عندي 2048 2 جيجا نتاع الميموار سواب نتاعي مانيش مستعمل منهم حتى شيء. اوكي او الافيلبل بيان ايفيدامون هذه مش تكون هي نفسها. هذا سيدك لو بلوز امبورطون بارتي هذه. دونك البي اي دي هذه بروسيس اي دي. كل بروسيس يتصنع في لينكس عنده ان ايدونتيفيون تاعو اللي هو هذا. اوكي من بعد البروسيس هذاك il est exécuté avec quel utilisateur، باش تلقاه لهنا quel utilisateur. من بعد هذه البريوريتي نتاعو، هذه النايسنس هذه معناها بون كلهم في زيرو معناها سي نورمال في الميليو، على خاطر النايسنس هذه الفاري ما بين موان 19 و 20. فين ما تكون النايسنس صغيرة فين ما تكون البريوريتي نتاعو اكبر. اوكي هذوما فيرت فريمون جو نسي با دو كوا يتساجي. باغي بالنسبة للار اس، مي البلوز امبورطون هما هذوم لي دو، هذوما سي دو شون. توا ديجا اوزر شنو قال لي الكازام هو اللوجيسيال اللي قاعد نستعمل فيه بالنسبه للانجسترمون فيديو، قاعد يستعمل فيه 115% من سي بي يو. لي كروم قاعد يستعمل فيه 55، اكس اورج 15، كروم 11.3 et ainsi de suite. عندي pas mal de تيم فيور انا شفته quelque part. بون بدل خاطر هذه يخزر فاريابل كل 2 سكوند تعمل رافريشيسمون.
هذه البورسنتاج قاعد يستعمل من السي بي يو، هذه البورسنتاج قاعد يستعمل من الميموار نتاعك. اوكي، دونك لهنا شنو اليوتيليتي نتاعها؟ هذه التوب ديما نستعملوها باش تشوف هذا اللود افريج، سي تري تري امبورطون. وساعات كيبدا عندك بروسيس غورمون تنجم تعملو الكيل، تنجم تقتلو كومبليتمون. وي سي بوسيبل، في لينكس عندنا الكوموند كيل، والكيل تاخذ بليزيور كوموند. بار اكزومبل اخزر خلينا نلانسيو اسكو عندي تيم فيور. اوكي، عندي تيم فيور شفتو كيلكو بار بكري، بي اس ما اف جريب تيم. اوكي، هذه اخزر بروسيس ظهر لي هذه executable and file، يعني مش نرجع لي بروسيس كي سون كور ديكزيكسيون. ومش تعمل تحب تقول له ترجع لي كان اللي فيهم تيم، كلمة تيم. دونك عندي هذا، لاحظوا هذه الاكرام الايكون متاعي كيفاش مش تطير، يعني مش نعمل له كيل بروسيس هذا. دونك كيل موان 9 وتعطيه سي كوا سون اي دي. عندي هذا وعندي هذا زاد. بيان ايفيدامون الكيل ما تنجمش تعملها سون لي بيرميسيون سودو. اوكي، دونك هذه الفيرتوال شو اسمه هو تيم فيور تنحى لي كومبليتمون. دونك لازمني نلانسيه مرة أخرى. هذه الحقيقة جو نسي با دو كوا يساجي. نعملو لها الكيل سيت فواسي. وي هذه ديما تتعاود حاجة جديدة. بون سافوار افواغ. هذا هما لي كوموند انونسي 47. بون يا جماعة فماش كيستيون كونسيرنون اللي قريناه اليوم، نوتامون بالنسبة للأوك وبالنسبة للبوكل فور. vous inquiétez pas، من بعد هاتوا انا بعث لكم السكريبت هذا اللي عملناه. هذا انا بعثه لكم، وهاتوا انا بعث لكم زاد تو السكريبت كنا فيها اياه انصامبل نتاع الوايل والكالكولاتريس. حتى الكالكولاتريس خدمتها. هذا نتاع الفور، هذا الفور بون خدمت واني وحدي، مات باقينا نجم نبعثه لكم با de souci. فماش دي كيستيون. tout est clair بالنسبة للناس الكل. Bon, j'espère bien que tout... Bonjour, juste les vidéos précédentes. عبد الرؤوف، les vidéos كلهم موجودين على الدرايف ديجا. هذا ناقصني متاع امس مازال ما حطيتوش، بيان ايفيدامون متاع اليوم. اذا كان ما عندكش لاكسي للدوسي هذا بربي ابعث لي طون ادريس ميل هات نزيدك. اوكي، دونك جو سوبوز. سامحني عثمان شنو قلت؟ عندنا ميتينغ غدوة الحي. نو غدوة ما نجمش، عندي امبيشمون في الصباح. ما بقينا ان شاء الله نهار الجمعة نكملو. عندنا سيونس اخرى نهار الجمعة، ما نهار الجمعة مش تكون اخر سيونس، خاطر بريسك كملنا كل شيء. كل شيء بالنسبة للنيفو ديبيوتون، على خاطر كان مش نقعدو نحكيو في لينكس نقعدو شهور وشهور ما نكملوش. توت فاسون بالنسبة لي يعني يشوفي يكمل هذا الرينيون متاعنا. هاتو نعمل الابلود متاع السيونس متاع امس متاع اليوم، نحطهم على البارتاج. au cours du jour ان شاء الله نبعث لكم تي بي على لي بوكل وايل والبوكل فور والاوك، وهذه كيفاش تعمل كيل نتاع بروسيس، ولا او موان ترجع لي الاي دي نتاع بروسيس بيان ديفيني.
ولا نقول لكم كيفاش اسمعوا نهار الجمعة نو، خاطر نهار الجمعة نفس الشيء يعني نخدم الثمانية متاع الصباح، دونك ما عندناش برشا وقت. تو نعملوها نهار السبت، فيو مش تكون اخر سيونس، نعملوها اكثر من ساعة. دونك انا نكمل لكم اللي ناقصنا في البروجرام شنو مش نفهمكم بالضبط، ومن بعد نخليوها اوبن اذا كان فما اي كيستيون تبع اللي قريناه الكل ولا حتى حاجة ان بو افونسي اون بو ديسكوتي. دونك بوتيتر نعملو ساعتين نهار السبت ولا نهار الاحد كرون ماكس، خاطر بالنسبة لي يعني لازم الانفورماسيون تو في السومان هذه. اوني داكور. نهار السبت الصباح. نهار السبت هاتو نبعثلكم توت فاسون باغ ميل ننفورميكم. توت فاسون جو بونس با نتوما نهار السبت معناها حتى نهار راحتكم باش نقومكم الستة متاع الصباح. نو نو vous inquiétez pas. اه باهي. non non t'inquiète pas عثمان. ليه اما هو نهار السبت نقرا الثمانية. mais non non pas de souci، هاتو نعملوها في وقت اخر، حتى نزيد نحب نصبح راقد شوية. اوكي دونك ملتقانا نهار السبت ولا نهار الاحد. توت فاسون جو في فوز انفويي ان بتي ميل فيه التي بي وفيه لي دات وانتم تختاروا، وعلى الباز هذاك نعملوا سيونس نتاعنا الاخر ان شاء الله. اوكي اذا كان اي انسان عنده ديفيكولتي سوا بور لانستون يكونتاكتيني على الفيسبوك، سوا هنا نخليوها نهار السبت يعطي البروبليماتيك نتاعو قدام الناس الكل باش كي نصلحوها الناس الكل تستفاد. اوكي هاي يا سيدي نهاركم زين الناس الكل.